الزمان الشباك منه تخاف. رونالدو اعظم هداف، مرعب الحراس. اسألوا اعظم الحراس بوفون والناير يقولوا لك على رونالدو هو اكبر قناص. رهيب ولا رهيب، عجيب ولا عجيب. كل ما في سعر الكرة عندك يا رونالدو. ايش ما زلت تحب؟ شنو هذا يا كريستيانو؟ ما هذا يا رونالدو؟ شيء كبير يا عمري، ما عندوش حل. هو رونالدو، كل ما في سعر الكرة عندك يا رونالدو. بالله ايش ما زلت تحب يا تورنادو يا غداع؟ جيبوا لي مهاجم واحد في العالم ايا كان اسمه، حتى لو كان ميسي، يسجل 4 اهداف كامله في مباراتين للبايرن رايح جاي. هذا ما معناه تورنادو. هذه دائرة التورنادو تحلق في سماء الكرة العالمية. رونالدو الرهيب، كريستيانو العجيب. كل الاشعار شويه فيه، القلم واللسان يعجز عن وصف كريستيانو رونالدو. متى ما كان عنده الكثير من حوله الكثير من الجدل، حوله الكثير من صافرات الاستهجان او الكثير من الانتقاد لادائه، الرد يكون على ارضيه الملعب بطريقه لا يفعلها لكريستيانو. مش معقول، مش معقول. هذا لاعب من الخيال، هذا لاعب اسطوره هذا الزمن. ان تسمعني ويكيبيديا حدث الان ارقام هذا الاسطوري، حدث الان ارقام هذا المبدع، هذا الساحر البرتغالي. وقتما ننتقد رونالدو يعود اكثر قوه مما كان عليه الوضع في السابق. يعود اكثر قوه عندما يجد الكل ينتقده، يجد الكل يتكلم عن تراجع في مستواه. يعود اكثر قوه بعد ذلك في الاوقات الصعبه. كريستيانو رونالدو، من قال لكم انه خلص؟ من قال لكم انه انتهى؟ من قال لكم انه كرويا مات؟ هذه هي هدية الدون للمشككين. رجع الدون يا جماعة، رجع الدون. مركز الثقل في الريال، حجم القوة في الريال، الراس النووي بالريال. يا معذبهم يا الدون، يا معقدهم يا الدون، يا مدمرهم ومدمر اوروبا يا الدون. برشا يراوا انه كريستيانو انتهى. لا لا لا، لم ينتهي البرتغالي، لم ينتهي البرتغالي، لم ينتهي من ضرب الارقام ومن حرصه على الارقام ومن ضرب الاهداف الخصوم والشباك. كريستيانو يبقى كريستيانو، صاروخ ماديرا، يمرض ولا يموت. هذا لاعب اسطوره هذا الزمن. هل تسمعني ويكيبيديا؟ حدث الان ارقام هذا الاسطوري، حدث الان ارقام هذا المبدع، هذا الساحر البرتغالي. متى ما كان حوله الكثير من الجدل، حوله الكثير من صافرات الاستهجان او الكثير من الانتقاد لادائه، الرد يكون على ارضيه الملعب بطريقه لا يفعلها لكريستيانو. المدمر